Bonjour tout le monde. Pour cette séance, on va voir un vocabulaire sur les nombres décimaux. On va parler sur les 4 opérations. Donc غنهضروا على العمليات الأربع اللي هي الجمع والطرح والضرب والقسمة. كل وحدة غنعرف نطرقوا لها على حدة. Donc vocabulaire. La première opération c'est l'addition. La première opération c'est l'addition. اللي هي الجمع. l'addition هي الجمع. عندنا مثال على الجمع هو l'addition. donc الجمع هو l'addition. عندنا le premier terme اللي هو الحد الأول. le deuxième terme هو الحد الثاني. la somme هو المجموع. donc العدد الأول في الجمع كنسميه le premier terme الحد الأول. donc هنا في هذا المثال عندنا 27,32 كنسميه الحد الأول اللي هو باللغة الفرنسية لو premier terme الحد الأول. دونك هذا هو الحد الأول. بالنسبة للعدد الثاني اللي هو 1,45 في الجمع كنسميه الحد الثاني اللي هو لو دوزيام terme. بالنسبة للمجموع اللي حصلنا عليه هو 28,77 donc 28,77 هو المجموع اللي كنسميه باللغة الفرنسية لا somme. donc لا somme هو المجموع. donc عندنا في العملية ديال الجمع العدد الأول كنسميه الحد الأول اللي هو لو بروميير تيرم. العدد الثاني كنسميه لو دوزيام تيرم اللي هو الحد الثاني. ثم النتيجة اللي كنحصلوا عليها هي المجموع اللي هي باللغة الفرنسية لا somme. Pour la deuxième opération, c'est la soustraction. La soustraction اللي هي الطرح. donc نعطي واحد المثال على عمل ديال الطرح. الطرح هو la soustraction. donc 10 10 moins 9,9 égale 0,1. donc العدد الأول في الطرح اللي هو هنايا 10 كان soustraction هنا 10 هذه في la soustraction 10 هي باللغة العربية الحد الأول اللي هو le premier terme. donc premier terme. بالنسبة 9,9 والعدد الثاني في الطرح عملية الطرح donc 9 كنسميه باللغة العربية الحد الثاني اللي هو le deuxième terme. donc الحد الثاني. بالنسبة 0.1 اللي هو 0,1 باللغة الفرنسية 0,1 هو الفرق اللي كنسميه باللغة الفرنسية لا ديفيرونس. donc la différence entre 10 et 9,9 c'est 0,1. الفرق بين 10 و 9.9 هو 0.1. بالنسبة للعملية الثالثة هي عملية ديال الضرب لا ملتيبليكاسيون كنقصد بها الضرب. دونك عندنا واحد المثال على عملية ديال الضرب اللي هو 15 fois 2 égale 30. بالنسبة للعدد الأول في عملية ديال الضرب هنا في هذا المثال عندنا 15. دونك 15 هو كنسميه العامل الأول اللي هو باللغة الفرنسية le premier facteur. donc le premier facteur. بالنسبة للعدد الثاني في الضرب اللي هو هنايا في هذا المثال هو 2 كنسميه العامل الثاني. donc العامل الثاني اللي كنسميه باللغة الفرنسية le deuxième
le deuxième facteur. بالنسبة للريزلتا اللي حصلنا عليه اللي هو 30، النتيجة اللي حصلنا عليها اللي هي 30 كنسميها الجداء اللي هو باللغة الفرنسية le produit. Donc le produit de 15 et 2 égale 30. جداء 15 في 2 هو 30. بالنسبة la quatrième opération c'est la division اللي هي القسمة. donc la division كنقصد بها القسمة. عندنا مثال على عملية القسمة اللي هي 36.4 مقسوم على 28 كتعطيني 1.3. donc المقسوم هو لو ديفيدوند، هذا كنسميه المقسوم. المقسوم عليه هو لو ديفيزور اللي هو 28، و لو كوسيون هو الخارج. الكوسيون هو الخارج ديال القسمة، دونك الخارج ديال القسمة هو لو كوسيون. لو ديفيزور المقسوم عليه، و لو ديفيدوند هو المقسوم. دونك هذا غيكون المقسوم عليه، وهذا غيكون المقسوم. دونك عندنا واحد الفوكابولير نحاول نترجموا هاد يعني المصطلحات اللي عندنا باللغة الفرنسية للغة العربية باش نعرفوهم. لاديسيون هو الجمع، دونك لاديسيون هو الجمع. و لا سوم هو المجموع اللي كنحصل عليه، في عملية ديال الجمع. بحال هذا المثال، لا سوم هو هذا هو المجموع وهذا، والجمع هو عملية. دونك لا سوستراكسيون هو الطرح، دونك الطرح. لا ديفيرونس هو الفرق. أعطينا مثال على عملية ديال الطرح. عندنا هذا المثال اللي هو هذا قدامكم. عندنا الفرق هو 0.1، والطرح هي العملية. بلس هو زائد، او موان هو ناقص. لا ملتيبليكاسيون هو الضرب. لا ديفيزيون هي القسمة. لو غيست هو الباقي اللي كيبقى لك في القسمة. بحال في هذا المثال لو غيست هو زيرو، لو غيست هو صفر، مبقاش عندنا لو غيست هنايا. لو كوسيون كما قلنا هو الخارج ديال القسمة. فالور ابروشي قيمة مقربة. فالور هي قيمة، ابروشي مقربة. فالور ابروشي قيمة مقربة. نومبر هو عدد. شيفر رقم. ان شيفر رقم. بالنسبة نومبر اونتي عدد صحيح. عدد هو نومبر اونتي صحيح. نومبر ديسيمال عدد عشري. نومبر قلنا عدد عشري ديسيمال. ملتيبل مضاعف. ديفيزور قاسم. كالكولي يعني احسب. ديتيرميني حدد. بالنسبة لغيدوير هي اختصر. سامبليفي يعني بسط. بالنسبة اوردر كرواسون ترتيب هو اوردر ترتيب. تزايديا.
هنا ordre décroissant ترتيب تناقصيا، ترتيب تناقصيا. بالنسبة plus grand وأكبر من، plus grand que أكبر من. بالنسبة plus petit أصغر من، أصغر من. بالنسبة parenthèse هما الأقواس، الأقواس هما les parenthèses. égal يساوي، différent de يخالف، 100 هي 100، 1000 هي 1000، la virgule هي الفاصلة. fractionnaire كتابة كسرية، كتابة كسرية. dénominateur هو المقام، ثم numérateur هو البسط. دونك هادو المصطلحات اللي غنحتاجو، يعني اكبر المصطلحات اللي غنحتاجو بالنسبه للدرس الاول وما هادو. دونك حاولوا انكم تراجعوهم. يلا السلام عليكم، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله باذن الله.